كونيتشو من السنة. السلام عليكم، معكم من بيبار مقطع جديد. اسف لتأخر في تنزيل المقاطع، اسف كثير من كل قلب. اتمنى مقطع اليوم ينال اعجابكم والذي تحت عنوان افضل 10 انميات، حيث البطل يتعرض للذل في البداية ثم يصبح قوي جدا. اتمنى المقطع ينال اعجابك، واذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات، ويشرفني كل شخص يشترك في قناتي، واتمنى تفعيل زر التنبيهات ومشاهدة ممتعة. إلد لايف. تشوتا يتيم يعيش مع خالته منذ الصغر، وكان يمتلك صوتا في عقله، لكن عدا هذا فهو فتى عادي، حتى اليوم الذي يتبعه شيء غريب الشكل إلى المنزل وينقله لحظيا إلى مكان مليء بكائنات غريبة. إنه مركز الشرطة الفضائية، ورين بريكي قائد قسم النظام الشمسي يخبره بأن الحاسوب قد اختاره كمرشح محتمل للانضمام إلى قوات الشرطة. ميسوزو هي فتاة من مدرسة شوتا بوجه جميل ومزاج سيء، والتي يظهر بأنها إحدى أتباع رين بريكي، ولا تجده مناسبا لمثل هذا العمل. تشوا الذي كان متفاجئا في البداية قرر أخذ اختبار القدرات بعد أن سمع صوتها وهي ترفض ذلك. كلايمور. في العصور الوسطى ظهرت وحوش تأكل البشر تدعى اليوما. لم يستطع أحد من البشر التصدي لهذه الوحوش لقوتها وسرعتها وكبر حجمها وتمكنها من أخذ شكل البشر، وبعد فترة ظهرت منظمة يطلق عليها البشر لقب كلايمور، وهي مجموعة تستقبل طلبات لقتل اليوما. الشيء الغريب في هذه المنظمة أن جميع مقاتلينها من الفتيات، ولكن ليس أي فتيات، فهؤلاء الفتيات نصف بشر ونصف يوما، وهن الوحيدات القادرات على القضاء على اليوما ومعرفة اليوما في شكله البشري. قوتهن تفوق قوة الرجال وتعادل قوة اليوم وقد تكون أكثر. يطلق عليهم البشر اسم الساحرة ذوات العينين الفضيتين، لأن لون عيونهم فضي، ولكن عند قتالهم اليوم تتحول إلى الذهبية. في إحدى المهمات تلتقي كلير بفتى يدعى راكي، وهو فتى حزين فقد عائلته وعانى كثيرا من اليوما، فلم يبقى بجانبه سوى أخيه. أخذ راكي يلاحق كلير أينما ذهبت، بينما خاف منها سكان القرية ولم يقربونها. موداو زوشي. شيان حالة الخلود التي يسعى جميع المزارعين لتحقيقها، ومع ذلك هناك طاقة مظلمة تكمن خلفها تسمى الموداو، المحظور أو المسار الشيطاني. من خلال السلسلة المؤسفة من المآسي هو المسار الذي يختبره المزارع ويوشيان. ارتفعت قوته مصحوب بالفوضى والدمار، لكن عهده الرحيب ينتهي بشكل مفاجئ عندما تغلبت عليه الأعشار الأخرى ويقتله حليف له. بعد 13 عاما عن طريق تعويذة مليئة بالحقد والكراهية، تم تجسيد ويوشيان بجسد شخص مجنون، والتقى مع لان وانجي زميله المقرب الذي يعني له الكثير. يأتي هذا بداية لغز لخارق الطبيعة ويصيب العشائر ويهدد حياتهم. تتبع قصة هذا الأنمي رجلين في مهمتهما لكشف ألغاز العالم الروحي ومحاربة الشياطين والأشباح وحتى المزارعين الآخرين، لينتهي بهم الأمر بتشكيل رابطة لم يتوقعها أي منهما. كوروموكورو. أثناء بناء سد كورب تم اكتشاف القطع الأثرية القديمة، ولهذا تم تأسيس معهد من الأمم المتحدة للبحوثات، وهناك تجمع المثقفين من جميع أنحاء العالم لدراسة الآثار والأطفال. ومن هؤلاء الباحثين حضروا في جبل الدورية في المدرسة العليا، بما في ذلك ابنة الرئيس المعهد يوكينا شيران في صيف عام 2016، والساموراي الوحيد يستيقظ مرة أخرى. ايفير اون لايف. في هذا المجتمع الحديث انتشر نوع جديد من الامراض بين الشباب والفتيان والفتيات، وهو الشعور بالوحده والتمرد والغضب، مما دفع هذا الجيل لتصبح اكثر واكثر تعلق على الانترنت والتكنولوجيا. ودعا الخبراء هذه الامراض بصف الادمان، ولمنع ذلك تم انشاء مرفق اعاده تاهيل معين من اجل اعاده الشباب الى المسار الصحيح. يوجد بهذا المرفق شاب يدعى هيبيكي، والذي تم تسجيله لعلاج الادمان، لكنه لا يرى هذا المرفق لاعاده التاهيل ليس اكثر من مجرد سجن، فيما كان لا يسمح له بالمغادره. كيف سيواجه هيبيكي اليأس في هذا الجحيم؟ جاني كريف. تتحدث محور القصة عن الصديقين هاري ماكدويل وبراندون هيت، اللذين يعيشان في وضع مزري وفقر شديد، يبقيان مع بعضهم في السراء والضراء.
حتى ينتسب كل منهم إلى منظمة وهي أشبه بالمافيا ولها طقوسها وقوانينها القاسية ينتسبا بها لحاجة المال. وطبعا أصدقاؤنا كانا قويان كفاية لتستدعيهما هذه المنظمة، ومن هنا يبدأ محور هذه القصة، حيث يترعرعان في هذه المنظمة ويستلمان مناصب عالية فيها، حتى ينتهي بهم المطاف إلى خيانة من جانب براندون هيت، فيقتله صديقه العزيز هاري ماكدويل. وبعد 13 عاما ينجح دكتور توكوتا من إعادة براندون هيت إلى الحياة ليأخذ بثأره من هاري ماكدويل، ومن هنا يبدأ التشويق. تايجر اند بوني. في مدينة ستيرنبيلد يطلق على أصحاب القدرات الخاصة اسم نيكست، يمكنهم استخدام قواتهم في الخير والشر. تظهر مجموعة فريدة منظمة من نيكست بانتظام على تلفزيون هيرو، حيث يطاردون الأشرار ليحصلوا على الاهتمام من قبل داعميهم وكسب نقاط الهيرو على أمل أن يصبحوا ملك الأبطال التالي. كابوراغي تيكوتسيتي المعروف باسم النمر البري، وهو بطل محترف تضاءل أداؤه مؤخرا، ويرجع ذلك جزئيا إلى عدم قدرته على التعاون مع الأبطال الآخرين. بعد موسم مخيب للآمال تفوق فيه معظم الأبطال الآخرين على النمر، أصبح في فريق مع بطل جديد تماما باسم برنابي، ثم تم تلقيب برنابي بالأرنب من قبل شريكه الجديد الطائش، ليصبح من الواضح بسرعة أن الاثنين مختلفين. على الرغم من أن مزيجهما معا مثل الزيت والماء، يجب أن يتعلم النمر والأرنب العمل معا من أجل حياته المهنية ومواجهة التهديدات التي تلوح في الأفق داخل ستيرنبيل. كاتسوتي كاميداتي. خلال حرب أهلية طويلة حرضت الشمال ضد الجنوب، واستخدم الشماليون الفنون السحرية المنظمة لإنشاء جنود فظيعيين يسمون المتجسدون. الآن وقد انتهت الحرب، يجب أن تتعلم هؤلاء الوحوش المقدسة كيفية شق طريقهم في مجتمع مسالم، أو مواجهة الموت على أيدي صيادي الوحوش. بانشن. تتحدث قصة الأنمي عن هيبيكي أمامي، الفتاة التي تستطيع رؤية الأشباح والظواهر الخارقة للطبيعة الأخرى في محيطها، وتحدث الكثير من القصص في حياتها اليومية مع كل من صديقاتها والعالم الآخر. تابعوا الأنمي لمعرفة المزيد من التفاصيل الرائعة. The Rising of the Shield Hero. أنمي بطل الدرع الشهير. الأبطال الأربعة الأسطوريون هم مجموعة تجار عاديين من اليابان المعاصرة، تم استدعائهم من مملكة نيرومارك ليصبحوا منقذيهم، وهي بلد حلت بها أمواج كارثية دمرت الأرض مرارا وتسببت في المعاناة لمواطنيها لعدة قرون. الأبطال الأربعة يحملون السيف والرمح والقوس والترس، وهم هناك لإنقاذهم من هذه الأمواج الكارثية. نافومي كان أوتاكو في حياته الطبيعية، أصبح ملعونا بمصيره لكونه بطل الترس. يتم الاستخفاف والسخرية منه إلى نبذه من قبل زملائه الأبطال وشعب المملكة بسبب قدراته الهجومية الضعيفة. عندما يتم تزويد الأبطال بالموارد والرفاق للتدرب معهم، ينطلق نافومي مع الرجل الوحيد المستعد للتدريب بجانبه، ولكن سرعان ما تعرض للخيانة من قبله، وتتهمه هذه الفتاة كذبا باستغلالها. يتعرض نوفيمي للكره الشديد من قبل شعب مارك لشيء لم يفعله. مع عاصفة من الأذى وانعدام الثقة في قلبه، يبدأ نوفيمي رحلته وتطوير نفسه وسمعته. وهيك نكون وصلنا لنهاية المقطع، أتمنى نال إعجابك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.